كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما تذكر لست عليهم بمسيطر إلا من ظلم وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي ألم تر كيف فعل ربك بعاد ومنات العاد التي لم خلقها في البلاد وثمود الذين جاءوا الصخر بالواد فرعون بالأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوتا إن ربك لبالمرصاد أما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيفضل به أكرمه وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيفضل به أهانه كلا لا يؤمن اليتيم ولا طعام مسكين وتأكلون التراث أكلا وتحبون المال جمعا كلا إنك الأرض كأنك صفا وجيء يوم بجهنم يوم يتذكر الإنسان الله يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيوم لا ينفع ربه أحد ولا يخاف أحد يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وإنك لتؤمن بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلنطرحن العقبة وما أدراك ما العقبة واذكر رقبة أو في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم كان الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا أصحاب المشأمة عليهم نار صدى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والقمر إذا النهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض ما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وقمرا زكاها وخاب من دساها ثمود بالطغى إذ عصاها فقال لهم رسول الله عليهم ربهم بذنبهم فسواها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا جلى وما خلق
فاعل شكرا وأما من أعطى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى إذا تابى إلينا الهدى وإن لنا الآخرة الأولى فأنظرهم نارا ولقانا مثلها إن الأسفل الذي والله وسيجنبه الذي إيمانه يتزكى وما يعلم من مكر الله ولسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل سجدنا ودعك ربنا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى إنك من فأوى وجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن ينته لنسمع بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية वीडियो है तस्वीर بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب مبينة وما فاتر الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة والزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من الأعداء والمشركين في النار جهنم خالدين فيها أولئك شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالمريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا وصصن به جمعا. إن الإنسان لفي لكنود وإنه على لشهيد وإنه له للخير لشديد. أفلا يعلم إذا بصر ما في القلوب وبصر ما في الصدور إن ربهم به يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة يوم يقوم الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه هاوية وما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون كلا تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم صدقة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يدعو على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد بما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله